وزارة الأوقاف والشؤون الإسلامية تتفاعل مع النشرة الإنذارية الصادرة عن المديرية العامة للأرصاد الجوية. إثر النشرة الإنذارية الصادرة عن المديرية العامة للأرصاد الجوية التي حذرت من اضطرابات جوية تتمثل في تساقطات مطرية مهمة مصحوبة برياح قوية، قررت وزارة الأوقاف والشؤون الإسلامية تعليق دروس ميثاق العلماء ومحو الأمية بالمساجد والدراسة بالتعليم العتيق وغيرها من الأنشطة المبرمجة نهاية هذا الأسبوع. قناة إبراهيم أبو جابر، رحلة TV.